قلبوني على الصفاح وعلى البطن وعلى الظهر، قالوا انشبعك قهر، قلت اموت على القهر. الله. قالوا انت وين رايح ولك والجنة بعيدة وانت صارت لك جهنم مستقر، قلت اسافر. ها تسافر يا سفر، قبل لا انت تسافر جيب السنين اللي عشتهن يا بشر. هاكم سنين اللي عشتهن قسموهن قسموهن ما طلع بيهن شهر. الله. ثم انت ايش جابك اني ولك مو شحنه محطة، عم يكون انتم محطة، بس اقول لكم شنو معناها المحطة بلا سفر؟ الله. المحطة بلا سفر تكسر الخاطر، والقطار يضوج اذا قبط فراغ. القطار بديرة اهل سمعت بي قبط فراغ، قلت فرصة خل اسافر. الله. اجيت ملهوف ارد اسافر، سدوا بوجه المحطة وشققوا كل التذاكر. قالوا ابقى باكر. ردت اقول لهم ليش؟ قالوا عطل عندنا معرفة من يستحق ياهو اللي يسافر. الله. ابقى باكر، اليوم خلصه بأي طريقة. لهي نفسك بالجقاير وخلصت اوراق الجقاير والمعامل عزلت خلصت جقاير، وانا اعيش اليوم نفسه وماكو باكر. قال احس الشيب اخذني وعتني عت صوب المقابر، ردت ادخل قالوا حاجز قبر انت؟ قلت لا. قالوا وفقه، قلت حاضر. لا رضوا بي انا اسافر، لا رضت بي المقابر، قلت احسن شيء انام العمر كله. زين انا شلون انام العمر كله؟ لازم اشرب عمري كله. وشربت ودخت وسكرت وسلهمت، نامت عيوني وحلمت هم ردت اسافر، بالحلم هم فتشوني، بالحلم هم فتشوني.